السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم عزف تعليمي انشودة نحن لا نهزم. رابط الصوت والإيقاع أسفل الفيديو بدون تشريق. أول شي تدخل على الضبط، تختار هاي العلامة، شوفها، تدوس عليها، تختار ثاني كلمة ال keyboard هاي، تدوس على أول كلمة، تخلي على رقم 13 حتى ال keyboard يصير عندك كبير. وإذا تريد تطلع الأحرف تختار هاي الكلمة clavier captain، تختار آخر وحدة، الدو والري والمي، هاي آخر وحدة حتى يصير نفس العدي. الإيقاع هجع 4. إذا كانت عندك سرعة الإيقاع 100 لو 98 أنت خليها 96، خليها سرعة الإيقاع 96. الصوت أول واحد والثاني والثالث، ثلاثتهن نفس الشي، تدمجهن سوية. تدوس على هاي النقطة الحمراء تخليها اللي جوا، مو اللي فوق، تخليها اللي جوا النقطة الحمراء حتى تقدر تدمج ثلاث أصوات، ثلاثة نفس الشي. الصوت اسمه brasses. أبدي بالعزف، ركز وياي بدون تشريق. أعيدها. خلصت من هاي، تجي للخطوة الثانية. أعيدها. نجي للخطوة الثالثة. ركز وياي. أعيدها. انه تجي هنا تدوس على هاي، أعيدها. أعيدها بعد. انه بترجع من جديد. اذا تسويها على السريع تختلف عندك. شوف اذا على السريع شلون. أتمنى الفيديو واضح للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.